السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم. اليوم جينا نحكوا على واحد الكلمة صغيرة واللي دارت لنا عقدة كبيرة في المجتمع تاعنا. والكلمة هذه تطيح المورال وتحطمك وتخليك ما دير والو. واللي هي واش دخلك؟ خوتي، ما كاينش فينا اللي ما صراتلاش هاد العفسة، ولا ما تعرضتش لموقف دير كيما هكا. تجي تخدم كاش عفسة ولا تجي تطوع في كاش عفسة، واش تسمع؟ واش دخلك؟ تجي تبلع حفرة في جهتك، تجي تنقي جهتك والله يقول لك واش دخلك. صراتك ديجا موقف كيما؟ واحد المرة كنت جاي نقي ماتيكو وجبت معايا ساشيات كيما هكا. دخلت الماتيكو جاو بزوز يعاونوني نرفدو معايا ينقو. على زعما البز تحس بلي عنده فطرة تاع الإصلاح، مبادرة ينقي وما يستناش منك مقابل. شغل بكل حب ويضحكوا ويلعبوا وينقوا. ما كانوش حاسين باللي هذه شغل لازم نخلصونا عليها. والله رانا نعيو في رواحنا تاع خاطينا حايده ليك منا. والله لازم البلدية هي اللي ديرها. ولا بصح هاد العفسة دوكا الطفل كي يكون صغير يكون عنده هذيك روح المبادرة ويا بعد كي يكبر اوتوماتيكمون مع المجتمع اللي رانا فيه واش دخلك واللي هو في روحه مشروع تاع واش دخلك. يولي كي يشوف كاش عفسة بوزيتيف ولا واحد ينقي ولا يبلع في حفرة ولا مهم يصلح يقول له واش دخلك. هو يكون صغير يبدا يكبر صاي تبدا تدخل له هذيك تاع واش دخلك، يجبد روحه يولي ابسط حاجه ينقي عند دار عند باب دارهم ما ينجمش يقول، يخاف يقول له واش دخلك. والله يحشم بيها زعما. وكاين دركا مثلا تلقى حفره في حدا داركم والله ما تحقش بزاف، ما تحقش كيما نقولوا مجهود كبير والله، وشحال وكل يوم تفوت عليها وتلقاها مازال هي الحفره قاعده هي. وهي شوف التغيير شغل يجي منا حنا، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. ثم اذا طوك تتغير وحدك ديرها، واذا طوك تجيب جماعه ثاني يعاونوك من الاحسن كيما هكا باش ما تتعبش بزاف باش ما توصلش تاع واش دخلك. ثاني معليش لما جماعه وديروا هذاك العمل. ولا قاعد تستنى ما كاش اللي يجي بلديه ما تجيش والناس ثاني ما كل واحد يقول لك راه عندي صوالح ما عندي ذيك منا خلينا منها. واذا ما طقش دير هذا الشيء كاع اسكت وصاي شد فمك. كاين الناس اللي يبقوا يخدموا يبقوا يديروا حاجه بوزيتيف في الولايه تاعهم ولا عندهم غيره ويعطيهم الصحه. هذه وصحه فطوركم تاخذوها ان شاء الله. بارفه تاع اليوم كل يوم كما قلت ان شاء الله يكون فيها بارفه. اليوم عندنا